عم احنا بوقت مو زين، بالله تطلع للشوارع تشبع ذنوب. بدت ذبت عباية، النوب مكياج، شو هسه جديد الشال مذبوب، والنوب تكتلك هذا ابو قرون يتبختر وراها وزلمه محسوب، واذا تشتمها رأسا تطلع شيوخ وما تسمعك اذا حاكيت باسلوب. تطور عندهن وهن الصحيحات، ولو شاف النبي طلع عنا ابو عيوب. ترى كل الخلق للدين مخلوق، وبقرآن ربك تلقى مكتوب خلقتك للعبادة وباكر تموت، ما قال لك البس الثوب مقصوب. قالوا عن نزع حرية مو عيب، وصدقوا كل كذبهم عافوا الدين. حشا طار الشريفة بنت الأجواد، وحشا كل وحدة ما سوت عمل شين، وحشا كل وحدة لفت روحها بليل لجل والدها يقعد بالدواوين. لا لبست حصر، لا طلعت تشاز، لا طولت اظافر، لا كتلوين، لا خلت اخوها يستحي يقول هاي اختي المطلعه قد مترين، لا علت الضحكه وتسمع الناس، لا طلعت وشمها وكل اليدين، لا حاجت ولد من راح ابو فلان، لا تلبخ وجهه والمده سنتين، لا ميلت خصرها، لا كترقيم، لا خلت الوان بؤبؤ العين. خبصانه بتطور غم العقول. دك مش واحد وسئله بسؤالين ما يجاوب لان حاير بالهدوم وعايف عقله ما يسوى له فلسين. عم الشاب هسه يجاهد هواي اكثر من جهاد الجرب صفين.